السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. مرحبا بكم في فيديو تاع اليوم هايل هايل هايل. راح نوري لكم ملابس تاع العيد، اخر ما كاين في ملابس العيد. الحوانت راهم بداو يحطوا، الامهات حايرين، الاسعار مرتفعة. جبت لكم اليوم هذه الصفحة في تيبازا، هايلة هايلة هايلة، حطت الملابس تاع العيد باسعار معقولة. كيما راكم تشوفوا هاد l'ensemble، حطت les ensembles en général، les ensembles حطت تاع البنات وتاع الذكوره. شوفوا كيما هاد l'ensemble فيه la veste وفيه ال chemisier وفيه البونطالون تاع الجين، يهبل ما شاء الله، شحال cute. اللي عندهم البنات وحابين حاجة دافيه، شوفوا الله يبارك ما شاء الله. شوفوا les ensembles تاع les garçons، حطوا في les couleurs. ما تقلقي روحك يا مدام ما والو. شوفوا فيه les pièces لي فيه tricot و chemisier و tricot هذا تاع الصوف لي ب la fermeture éclair. شوفوا اللون، شوفوا لي هذاك اللون الله يبارك، même jean cute. شوفوا الجين، انا les garçons ولادي ما نحب لهمش هذاك الجين المزير. شوفوا هنا هذا الجين كيفاش داير الله يبارك، عريض وكبير. في le même motif كاين قداه من couleur. هنايا موديل واحد اخر ثاني pour les garçons الله يبارك. شوفوا فيه gilet، فيه تريكو، فيه chemisier و le pantalon. الاسعار تتفاوت بين 580 حتى 890 و900، انتي والاختيارات تاعك. تقدري ما تعيش روحك كامل في نفس الحانوت، في نفس المحل راح تخيري اللبسه تاع وليدك ولا تاع بنتك، تزيدي لها les chaussures، تزيدي لها les chaussettes و short و tricot beau في نفس المحل، ما تقعدي تدوري، ما تقعدي تحوسي. ما شاء الله. شوفوا هذا الله يبارك الله يبارك. شوفوا انا عجبني، انا نحب اللون الاحمر، عجبني هذا. دوك نوري لكم ثاني واحد اخر اللي عجبني فيه اللون الاحمر. شوفوا بسم الله ما شاء الله، عجبوني كي راهم des ensembles، فيها ال chemisier، فيها la veste، وفيها البونطالون، وكاين اللي فيهم pull واحد اخر من تحت في ال blanc. شوفوا الله يبارك السراول كيفاش شابين ما شاء الله. الامهات vraiment راهم متحيرين ويا حليل الله يبارك. لي عندهم الاولاد ربي يحفظهم لهم، واللي ما عندهمش ربي يرزقهم ان شاء الله. ربي يرزق كل واحد ذرية صالحه ان شاء الله. شوفوا لي هاد la robe تهبل تهبل في les couleurs. اللي عندهم البنات يغيروهم، انا عندي les garçons بصح شحال يعجبوني اللبسه تاع البنات. شوفي هاد l'ensemble ثاني، chemisier الله الله اغير مع تريكو مع ال gilet وال pantalon. شوفوا الله يبارك، انا ولادي حبوا les gilets بصح ما حبوهمش منفخين. البونطالون ثاني عجبني. حطيت لكم هذا تاع القناة تاع المحل، اللوغو تاع المحل باش تعرفوه، تدخلوا فيه تزيدوا تتفرجوا واش كاين ما شاء الله. وشوفوا داك السروال ال rose الله يبارك يغير و les robes. ونجو هنا les robes و les jupes. شوفوا هاد les jupes، شوفوا ال rose هذه كيفاش شابه، la jupe à carreaux كاين à fleurs. Les vestes شوفوا كيفاش مخدومين بالصوف هذاك الرقيق الله الله. ال chemisier كيما اللي كنا نديروهم زمان راها رجعت la mode دركا. ان شاء الله يعجبوكم. الى عندكم محلات واحد اخرين شريتو من عندهم قولوا لي عليهم نزورهم. كاينين اللي ما يقدروش يخرجوا، ما عندهمش الوقت باش يخرجوا، ما عندهمش الوقت باش يروحوا يحوسوا من شحال من حانوت. عطيت لكم فكرة هنايا، عطيت لكم فكرة باش تعرفوا واش راكم حابين في راسكم، واش راكم حابين تشوفي، واش كاين au marché، pardon، تشوفي واش كاين au marché وتبني على اساسها الاختيار تاعك. كما قلت لكم هذا المحل عنده الملابس حتى 12 ans، هو ملابس الاطفال متخصص فيهم حتى 12 ans. شوفوا لي الحلاوة، شوفوا لي الله يبارك هاد la robe كيفاش دايرة. ها هو الانستغرام تاعهم، تدخلوا la page تاع الانستغرام تاعهم. شوفوا هنا هذه في البيج وفي ال vert، top، vraiment top. انا رحت زرت هذا الحانوت وعجبني vraiment، عجبني واش كاين عنده. نتمنى الفيديو هذا يعجبكم. اعطوني صفحات واحد اخرين اللي مشهورين في البيع تاع الملابس، نروح نزورهم ونصور لكم واش عندهم. نتمنى الفيديو تاعي يكون عجبكم ولاقى الاعجاب تاعكم كما راكم تقولون. نتمنى تكونوا ديتوا نظره على الملابس تاع العيد واش راه كاين. شوفوا وردوا لي الاخبار، اللي عجبها كاش حاجة تقول لي، نعاودو نروح نزورو نصور لكم واش كاين. شوفوا هذه ال rose top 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 مع des bas blancs، الله يبارك ما شاء الله. ربي يحفظ لهم اللي عندهم بنيات، وربي يحفظ لهم اللي عندهم وليدات، وربي يرزق كل محروم ان شاء الله. اللي راها متمنيه حاجة ان شاء الله ربي يرزقها بيها. وان شاء الله نتلاقى معكم في فيديو اخر. نخليكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا صلوا وسلموا على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم ارزقنا الذرية الصالحة، اللهم ارزقنا الذرية الصالحة، اللهم ارزقنا الذرية الصالحة، اللهم اصلح لنا أولادنا، اللهم اصلح لنا أولادنا، اللهم اصلح أولادنا.